انتظروني، لكم فيديو مو طبيعي بمارسيل، الا خليها تبكي بعد. شلونكم؟ شلون الصحة؟ عساكم بخير وبصحة وسلامة. رايح المارسيل، اليوم عندنا لعبة تحدي انا وياها، بس ايش راح اسوي بيها من خباثة؟ ما تدرون. تعالوا خلينا نكمل الفيديو، خليني اشوفكم الخباثة اللي تدرون بيها. كسرت تليفوني، هي كسرت تليفوني ووعدتها بخباثة وضميتها لها، قلت لها انا اعلمك بسيطة. فاليوم اجى الموعد واجى رد الانتقام. مارسيل جوا. مارسيل، كملت الفيديو مال البارحة؟ اسمع اغنية واي. كملت نص بعد. تتذكرين ايش سويتي فيي؟ تتذكرين؟ كملت تبكي، ما هذا صغير. طيب الشحن خلتها خطيه. بعدها مشتغله، بعدها مشتغله. مو كسرت تليفوني؟ وش يعني ما كسرت تليفونك؟ قلت تليفونك وما كسرت مني. كسرت. وانا جيت كسرت تليفونك. كسرت تليفوني، كسرته كسرته. واو، بعد ما تشتغل احمد. انا شغلت اياها هسه. شو شغلها؟ خليها هنا بالقاع، تدوس عليها هيجي، ها عيني. احمد الحاسبة. احمد كسرتها. احمد حاسبتي. اوه، صارت ثلاث لابتوبات. هاي ليش احمد؟ ليش حاسبتي؟ هاي سويت فيها؟ سويت رفوف. هاي ليش احمد حاسبتي؟ ليش؟ ليش؟ أنا كنت محاسبتي احمد، ليش محاسبتي؟ صور راحن، الفيديوهات راحن، الاعدادات راحن، كل شيء، البرامج راحت احمد، يعني هم اروح واسوي من جديد احمد. احمد مو بس هيجي، انا وكل الباسوردات مال البرامج. احمد. بعد ما اخذه اخذه كسرها. خل املصها لك. اي بعد ما ابي. خل املصها لك، خل املصها لك. بعد شو الثقة راح ترجع؟ لا، ما ترجع هي. طالع شنو بعد؟ هاي حاسبتك، الله اخذها، حاسبتك، الله اخذها، حاسبتي. ليش احمد؟ شو؟ ليش؟ شنو هي؟ الفيديو. يا الفيديو وين؟ فيها الفيديو، هاي كسرتها. مو مهم الفيديو، كسرت شنو هو؟ الايفون مالتي ورديت عليك هسه اني. إيه. فلا تندقين ويا احمد. هم راح عندك بي، هم راح عندك، ما توب منك، راح اخذ حيفي همي انا. ما تدري. راح اخذ حيفي، انا راح اخذ حيفي. لا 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 لا، عفوا، حاسبتي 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 حاسبتي، لا لا. حاسبتي، يما تعال تعال، حاسبتي احمد. هاي مالتي، هاي مالتي. سحبي. هاي جزء كله من لعيونكم. لا تنسون سووا لي اعجاب للفيديو وما لا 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 لا. شفتوا؟ شفتوني؟ لا تنسوا شباب، سووا اعجاب للفيديو وخلوني استمر بالتحطيم. يوما عليكم بسيطة. يلا حبايبي، احبكم هواية. سووا اعجاب للفيديو. تقول بسيطة بسيطة، لو اوريكم واشوفكم عذابي. لا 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 لا، تذكرون من قالت لي اياها؟ يوم عليكم يوم عليكم بسيطة. ما كان موجود. عجب كيف اسوي تحدي والله.